وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله رب العالمين وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله رب العالمين
تنزيل الكتاب من الله العزيز غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب غافر الذنب وقابل التوب شديد حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير لا إله إلا هو إليه المصير صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين